مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله رايحين نديرو مع بعض American pancakes. راكم تشوفوا يخرجوا هايلين هايلين هايلين، fluffy، خفاف، شغل l'éponge. نروحوا مع بعض نشوفوا المقادير وطريقه التحضير بخطوات بزاف سهله، ماشي شرط Thermomix، تقدروا ديروهم بال mixeur عادي، يخرجوا لكم top magnifique. Voilà، نروحوا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير مع بعض. نبداو مع بعض في la recette تاع ال pancakes تاعي. نفتح ال Thermomix. في le bol de Thermomix ندير 320 غرام تاع حليب، 40 غرام تاع سكر، 40 غرام تاع زيت وربع حبات بيض. نخلطو كامل السوائل ومن بعد نزيد la farine و la levure chimique. نحطو في le bol de Thermomix ولا بال mixeur 320 غرام تاع حليب، نزيد عليهم 40 غرام تاع سكر و40 غرام تاع زيت. وربع حبات بيض. نغلق ونخلطهم 4 ثواني vitesse 4. خلاص، هاو الخليط كيفاش يكون. دوكا نزيد عليهم 400 غرام تاع فرينه، زوج مغارف كبار تاع خميره حلويات، ومغرف صغيرة تاع ملح، خميره الحلوة اللي هي deux paquets، خميره الحلوة اللي هي deux paquets. Next. نزيد عليهم زوج مغارف كبار خميره الحلوة، المغرف الاولى، المغرف الثانية، مغرف صغيرة ملح. نغلق، نخليهم يتخلطوا 30 secondes، 30 ثانية، سرعة 5. ها هو الخليط تاعنا راه واجد. دوكا نروح نسخن مقلة ولا crêpière ونبدا نطيب في les pancakes. في الاول رشوا شوية زيت ولا زبدة في la crêpière تاعكم ولا المقله. كي يبداو يديروا في الفقاعات هكذايا نقلبوهم وتحسوهم بلي بداو شوية ينشفوا. بعود هكذا تاع الخشب ندوروهم هكذا، شوفوا يتقلبوا بكل سهولة. دوك نبدا نقلب فيهم هكذا. شوفوا كيفاش خرجوا، الله يبارك، راهم بداو يطلعوا ويتفشفشوا، la couleur magnifique. ودوكا نبدا نحي في les pancakes تاعي. شوفوا الله الله، معليش. Voilà، هادو هما كيفاش طابو. نتلاقاو في طبق التقديم ان شاء الله. دوكا نبدا نديرلهم في les fruits والزبده والعسل. هنايا درت الزبدة، ندير les framboises. شويه. ندير شويه banane à côté. وفي الاخير نزيد لهم العسل كامل من فوق. وهذه هي le résultat final تاع ال pancakes américains تاعي. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette، جربوها يخرج لكم واحد ال pancakes magnifique وراح يعجب ولادكم، راني متاكده. وخلوا لي رايكم عليه. Voilà، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر مع وصفه اخرى. Bye bye.